أعلنت السلطة الوطنية الفلسطينية قبل أيام خلو الأراضي الفلسطينية من أي إصابة بفيروس كورونا، لكن وزارة الصحة أثارت الكثير من الجدل بعد التعميم الذي كانت قد أصدرته مطلع الأسبوع الحالي، الذي أتى بعد إعلان من قبل إسرائيل. هذا الإعلان تحدث عن زيارة وفد كوري سياحي نشر فيروس كورونا داخلها وتسبب في إصابة شخصين حتى الآن. وزارة الصحة الفلسطينية في وقتها كانت قد أبدت قلقها من هذا الأمر، خصوصا أن الوفد زار كلا من القدس ونابلس وأيضا أريحة وبيت لحم والخليل، الأمر الذي يعني أنهم احتكوا بمواطنين فلسطينيين بكل تأكيد. لذلك قامت الوزارة بمخاطبة كل من احتك بهذا الوفد ببيان وصفه البعض بالغريب، خصوصا بالفقرة الأولى منه التي تقول إن كل من احتك بالوفد الكوري يجب أن يضع نفسه في الحجر المنزلي لمدة 14 يوما، أي حتى تاريخ 29 من الشهر الحالي، حيث لا يخالط فيها الآخرين. طبعا الكثير علقوا على هذا البيان وقالوا إن دور الوزارة يجب أن يكون أكثر صرامة وأكثر رقابة من النصح بهذه الطريقة التي تمت من قبل الوزارة. هذا الجدل لم يدم طويلا، فبعد أيام خرجت وزيرة الصحة الفلسطينية لتوضح بعض الحقائق عن فيروس كورونا، إلا أن المؤتمر بات حديث السوشيال ميديا. لماذا؟ لنتابع. وبناية ثالثة موجودة من أجل اللوجستيات ومن أجل راحة الأطباء والممرضات إلى آخره. أما بالنسبة للإشاعات، إحنا تحديدا دعينا هذه الحضور الكريم الكورونا انفلونزا عاديه، يعني زي ما انا هاللمفلوزي، لكن انا يعني الاشتباه ايش؟ اني انا ما كنتش بالصين واجيت، ولا كنت في كوريا، ولا كنت، فبالتالي يستبعد لاني انا ما إلي احتكاك مباشر او جايه من اي دوله. طبعا هذا الفيديو الذي تابعناه أثار الكثير من السخرية وأيضا التعليقات المضحكة على الموضوع. نأخذ عدد من التعليقات، البداية من أحمد الذي غرد بشأن هذا الفيديو قائلا: لا، إذا هيك اطمنا، ظل بس اطمن على اللي حوالي. لكن نادية كتبت في تعليقها على هذا الموضوع: على الأقل البسي كمامة يا وزيرة الصحة. هذه ربما نصيحة أو طلب. فؤاد يقول في تغريدة له على الموضوع: ألف سلامة لمعالي الوزيرة، وبنتمنى أنه يكون ما تقوله صحيح ولو أني أشك في ذلك. ينضم إلينا من رام الله الكاتب الصحفي هشام عبد الله. أرحب بك معنا أستاذ هشام في منصات. هشام، يعني الإجراءات التي تم الإعلان عنها من قبل وزارة الصحة الفلسطينية فيما يتعلق بالإجراءات المتخذة من قبل الوزارة للحد أو مكافحة موضوع كورونا، كيف ينظر إليها برأيك؟ أولا شكرا للدعوة. صحيح، يعني ثمة ما يمكن قوله بالفعل عن هذه الإجراءات، وليست التعليقات التي انطلقت عقب تصريح وزيرة الصحة وهي مصابة بالسعال أو بالإنفلونزا، يعني تثير الغرابة والشك. ولكن يعني أيضا يعني المسألة هي في المجتمع الفلسطيني مسألة ثقة أولا بين المسؤول وبين المواطن. يعني الجميع يعرف أنه وضع الأرض الفلسطينية هو غير مستقل، ما بين احتلال وما بين سلطة فلسطينية في مناطق معينة. وأعتقد أن مثال الوفد الكوري كان أكبر دليل على ذلك، ويثير السؤال الأكبر: ماذا يسع الفلسطينيين وما هي إمكانياتهم على مستوى مؤسسات وزارات الصحة أو الوزارات الأخرى في حال انتشر وباء أو انتشر مرض الكورونا؟ يعني لم يعلم الفلسطينيون عن الوفد الكوري إلا بعد أن أعلن عنه عن هذه الحالة وهذه الحادثة الحكومة الإسرائيلية، والحكومة الإسرائيلية طبعا سارعت لاتخاذ كل الإجراءات. وفي ذكر الحديث، وهذا ما يثير طبعا أيضا يعني الريبة والشك، ويجعل الموضوع برمته يعكس بالفعل الحالة التي يعيشها الفلسطينيون ما بين احتلال وما بين سلطة، ما بين سيادة محدودة وسيادة غير موجودة. هو بالفعل أنه الفلسطينيين عموما في مثل
هذه الأمور يعتقدون أنهم في أمان ما دام الجانب الإسرائيلي سيخشى على نفسه. وهذا طيب سيد هشام، أنت تتحدث يعني عن الإجراءات التي اتخذتها الحكومة الإسرائيلية، لكن يعني الملفت هو الطلب من قبل وزارة الصحة الفلسطينية للمواطنين الذين احتكوا بالوفد الكوري الالتزام بالبيت لمدة 14 يوما، وهذا ربما ما أثار الغرابة واستغربه الكثيرون من هذا الطلب من قبل الحكومة. ما رأيك في هذا الطلب؟ نعم صحيح، أنا أتفق تماما مع هذه المقاربة، لأنه بالفعل الأمر يثير الغرابة أن تطلب السلطة من الناس أن يحجروا نفسهم صحيا، في مقابل أن الحكومة ومؤسساتها وأدواتها وإجراءاتها هي التي يجب أن يراها المواطن تطبق. وحتى الآن يعني ما زلت أتحدث عن حتى الآن ليست هناك تلك الثقة والمصداقية العالية التي تتمتع بها الحكومة الفلسطينية لعدة أسباب ذكرتها سالفا، ولكن الموضوع بالفعل يثير غرابة جدية. في الوقت الذي ينتظر فيه المواطن الفلسطيني إجراءات صارمة نجد أن هناك حالة من الفوضى في الشارع الفلسطيني. صحيح أن وزارة الصحة الفلسطينية والمؤسسات الفلسطينية يوميا تطلق تصريحات وتقول أن يعني تصريحات تحديث أنه لا يوجد حتى اليوم حالة إصابة بالكورونا، وهناك يعني وسائل الإعلام المختلفة تقوم وزارة الصحة وغيرها ببث الإرشادات التي تتلقاها من منظمة الصحة العالمية، وهناك حديث على مختلف وسائل. طب سيد هشام، في ظل الظروف الموجودة والتي يعيشها الفلسطينيون، يعني ما هي الخيارات لنكون واقعيين ومنطقيين أكثر؟ ما الخيارات التي تمتلكها وزارة الصحة من أجل مكافحة انتشار هذا المرض هناك؟ نعم، اولا هناك وزارة الصحة وهناك مؤسسات فلسطينية معنية بهذا الامر، واعتقد انه حتى اللحظة يعني اتخذت بعض الاجراءات التي يمكن التعامل معها والقول والانطلاق من انه بالفعل هناك ثمة اجراءات، ولكن حتى الان لا زالت الامور يعني تسير بنوع من عدم يعني بنوع من المجهول، يعني لا يعرف تماما خاصة بالقياس ما بين امكانيات السلطة وزارة الصحة فيها والوزارات التي تهتم بهذا الموضوع، وما بين ما يمكن أن يحدث لو أنه مثلا أعلنت منظمة الصحة العالمية أن الكورونا أصبح وباء لا قدر الله. يعني إمكانيات السلطة الفلسطينية محدودة جدا. يعني بذكر هذا الحديث يعني سمعنا أيضا من متحدث باسم وزارة الصحة أن يعني عاملين وموظفين في وزارة الصحة تلقوا تدريبا في مستشفى إسرائيلي للتعامل مع حالات الكورونا وكيف التعامل معها، سواء كانت من ناحية التوعية أو من ناحية مواجهتها. من رام الله الكاتب الصحفي هشام عبد الله، شكرا جزيلا لك.